اخويا، بسم الله، ها القهوة ديالك بالصحة والراحة اخويا. هاك اخويا تخلص، بسم الله. بسم الله، صين اخويا رد لك الصريف لا ديالك. صافي اخويا، الصريف اللي خليه لك. الله يخلف عليك اخويا، الله يكثر خير. غادي نحتاجك اخويا في واحد اللعيبه، غيجي عندي واحد السيد من العائلة وراه شي شوية ماشي هو هذاك. اللي جيتك بخير، اللي قال لك غير دير له خاطره وقول له اه، لا جيتك بخير. هادشي شي دابا انت منين عنيتي بيا، اي واحد جا من جهتك غادي تهلا فيه، كون هاني. شكرا اخويا، الله يحفظك، الله يجزيك بخير. الو، السلام عليكم اخويا، مازال عندك هذا الايفون؟ وشو انا في قهوة عبد العالي، دوز لعندي صافي. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. انت اخويا هو اللي سولت عليا على حساب الايفون، ياك؟ يا انا هو اخويا. ها انت اخويا السليعه، شوف مع راسك، السلعة راه نقيه. راه اخويا نشوف تليفون، ياك اخويا خدام en marche، كلشي مزيان فيه؟ التليفون اخويا خدام en marche، ما فيه حتى شي مشكل، غير يكون هاني اخويا. الثمن اخويا شحال كتطلب فيه؟ خويا داك كنت طالب فيه 7000 درهم، ولكن غيبقى لك انت اخر ثمن ب 6000 درهم. صافي اخويا، الله يسخر، انا غادي نهضر مع ال garçon راه خدام معايا، هو يحسب لك الفليسات ديالك ويجيبهم لك، صافي. صافي اخويا، ما كاينش مشكل، الله يسخر. حميد، اجي ولدي اجي. عمل معلم، امر. اش ولدي، هذا هو السيد اللي وصيتك عليه، انا غنمشي لواحد الصخيره وريقل معاه وتهلا لي فيه، الله يجازيك بخير. هو هذا السيد اللي قلتي لي عليه المعلم؟ اصافي، يكون هاني المعلم، انا نتكلف به ان شاء الله. ها انت اخويا سمعتي على ودنك، ها ال garçon غادي يحسب la caisse وغادي يجيب لك الفليسات ديالك، انا غادي نمشي لشي صخيره ضروري. صافي هاني، ماشي مشكل اخويا، القهوة ديالك سير كون هاني. السلام عليكم. الله يحفظك. 3 السوايع حنا كنتسناو هاد ال garçon يجيب لنا 2 ريال، مازال ما بغاش يجيبها كاع. garçon، اجي اخويا اجي. نعم اخويا، امر. اخويا راك تعطلتي عليا، واكثر من 3 السوايع وانا كنتسنى رزقي هنايا وما جبتي لي حتى شي حاجة. واش انت شوية لاباس اولدي؟ بعدا داك السيد قال لي شوية انت ماشي هو هذاك، اش من رزق كتسنى؟ الله يهديك. كيفاش قال لك ماشي هو هذاك؟ وراه داك السيد راني بعت له ايفون اصاحبي راه ساوي 7000 درهم. شوف اولدي، انا هادشي راه بان لي راه ماشي هو هذاك اصلا، هذاك راه قال لي بلي هاد السيد راه غير هبيل، دير له خاطر انا كندير لك خاطرك. كيفاش هبيل والسيد راه ضربني في ايفون ساوي 7000 درهم الشريف؟ اطلق اصاحبي اطلق، انت راه كيبان لي واقيلا بصح هبيل، عرفتي اش غدير؟ انا ها في راس مالي يجي لي، ها هو غادي يسمح لك فيه بكارو، ها هو. اشنو دابا ضربوني هادو 7000 درهم، مشى لي الايفون. امي انت امي انت.